إذا صار عندك الفرصة وحطوك مسؤول لمدة يوم واحد بالبلد، شو أول قرار بتاخده؟ خلونا نشوف العالم شو بتقول، يلا. حسن وضع الشعب وحسن الشعب كاملا. نصلح البلد، نحسن اقتصاد البلد، نرجع نعمرها مشان تعيش سوريا بحرية وأمان وأمن وأمان. بقلبها جنة. كيف؟ كلها بزرع ورد طبيعي وطبيعي طبيعي. بعطي أمر يعيدوا أعمار كل شيء بيوت مهدمة مشان المهجرين. يصير في رفاهية للشعب، إنه الشعب يحب يقدم لوطنه، يحب يشتغل ويكون إنه خلص إنه هو مبسوط بالقرنة اللي هو فيها، ما يحاول إنه يصير ببلد تاني أو شيء تاني. أول شغلة بخففها السجون، ثاني شغلة مدة إنه أنا واحد من الناس يعني خدمة الإلزامية كانت أسرتني من 2018 لهلا لا ما بترجع أطلع برا. بمنع الظلم لأنه كثير كنا مظلومين. بعمل إعادة إعمار للبلد، تصير البلد يعني حتى أعظم من دبي وأعظم من الإمارات، نصير نحن متطورين، يصير كل يحكي بتطور سوريا.